البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن حال. كما راكم تشوفوا اليوم جبت لكم هذا الصابلي تاع الشوكولاته تاع 2024 اللي راه داير ضجه في مواقع التواصل الاجتماعي. يلا تشوفوا كيفاش حضرته. قبل ما نبداو ما تنساوش بالاشتراك وتفعيل الجرس باش يلحقكم كل جديد، ولايك للفيديو وبارطاج مع حبيباتكم. يلا نبداو على بركه الله. نحتاج فيه 250 غرام زبدة تكون طرية. عندي كاس سكر كلاص، 3 مغارف مايزينا. هنايا راني نحط ونقول لكم شهادات درت عطر الشوكولاته مادام هاد النوعيه تاع الصابلي بالشوكولاته نديروا لها عطر الشوكولا. درت 2 صفار بيض وواحده بيضه كامله. نخلط هادو كلشي مع بعض حتى الخليط يرجع لي كريمي. اللي تبغي دير الخلاط دير، انا استعملت غير يديا باسكو بغيت نخدم هاد المره بيديا. زدت عليها 2 مغارف كاكاو ويكون بني، وزدت كاس نتاع لوز محمص ومرحي. هنا درت انايا كما راكم تشوفوا كلشي مع بعض. زدت عليها 3 مغارف كبار مايزينا، ونبدا ندير في الفرينه ولن في العجينه. هنا الباكي ما درتش كاع باكي، درت غير النص. والفرينه لازم تغربلوها باش يعاود يدخلها الهواء والصابلي تاعكم يجيكم هشيش. نبدا نلم في هذيك العجينه، غير نلمها ما نعجنهاش. والفرينه على حسب الخليط نتاعكم ديروا غير بشويه ولموا العجينه تاعكم باش ما تجيكمش قاصحه، تجيكم طريه. كما راكم تشوفوا انا لميت عجينتي وغلفتها بالسيلوفان وخليتها ترتاح لي واحد شويه برك. نبدا نحل فيها كما راكم تشوفوا. ديت غير شويه وعاودت لميتها بهذاك السيلوفان، ما تخلوش العجينه يضربها الهواء باش ما تنشف لكمش. انا درت البلاستيك على البوطاجي وزدت غطيته ونبدا نحل باش ما تزيدوش الفرينه وتجيكم الحبه، يجيكم الصابلي تاعكم على حبه. حليتها كما راكم تشوفوا وطبعتها بشكل دائري. انا الشكل كيما تبغوا، كل وحده اش تبغي دير الشكل يبقى ديما لكم اختيار. انا طبعتها فوق البلاستيك، درت هذوك الدوائر ونحطهم في البلا ونطيبهم على نار تكون مهيله، ما تكونش قويه. كيما راكم تشوفوا هنايا السمك تاعها كيفاش داير. ندخلهم يطيبوا ونكمل بنفس الطريقه. ان العجينه ما تعجنوهاش، غير عاودوا لموها كيما راكم تشوفوا هنايا برك وريتكم. بدات تلموا فيها غير هكذا بالبلاستيك وعاودوا حلوها تنحل معكم باش من العجينه ما تعاودش تتكمش لكم في الفور. كاين اللي يعاود يولي يعجنها. هنا بعد ما طيبتهم كيما راكم تشوفوا جاو على حبه وداو اللون غير هذاك الاصفر، ما خليتهمش ما حمرتهمش بزاف. انا نروح نحضر الكريمه الزبده. ديت 125 غرام عفوا. القبصه نتاع 250 قسمتها على النص، راهي الطريقه واضحه. زدت عليها كاس تاع سكر كلاص، 4 مغارف زيت، مغرف الشوكولاته اتارتيني، و2 مغارف نتاع لوز محمص ومرحي. مادام انا الصابلي درناه بالشوكولاته واللوز نزيدو نديرو عليه اللوز اختياري، تبغوا ديروا الكاوكاو ديروا. انا برك درت اللوز هنا كيما راكم تشوفوا. وبديت نعمر فيهم بهذه الطريقه، درتهم في لابوش وبديت نحشي فيهم بهذه الطريقه. طريقه سهله برك، غير تبعوا الطريقه خطوه بخطوه راح تنجحوا في الصابلي تاعكم وفي كريمه الزبده تاعكم. داني درت لها شوكولاته اتارتيني من الداخل. لأول مرة تشوف قناتي ما تنساش تخلي لي اشتراك فيها فضلا وليس امر. نقلع هذوك الزوائد نقلعوهم بهذه الطريقه ونكملوا بنفس الطريقه. يعني الطريقه راهي واضحه امامكم.
نخلو الصابلي يبرد في البجيه. بعد ما كملت قاع دوك الحبات نروح نحضرو غاناج مونتي. درت هنايا شوكولاته سوداء وشوكولاته بالحليب ومغرف تاع زبده وشويه تاع واحد 3 مغارف حتى ل4 كريمه طبخ كريمه الحلويات عفوا، ونخليها تبرد ليله كامله. هنايا درت الشوكولاته بالحليب للكلاصاج. هنا باش الكلاصاج تاعكم يجمد لكم تمتم والشيكولا تجمد تمتم عفوا، خلوا الصابلي تاعكم في الفريغو ولا في الثلاجه. كي تحطوا عليها الشيكولا تجمد تمتم. هنا في هاد الطريقه ديروها في الصيف ولا في المشتى تجمد معاكم تمتم، ما يقعدش يحتيبات ولا بالخف يكون واجد. هنا انا ديت شوكولاته ذوبتها على حمام ماء بعيد على النار، زدت عليه 4 مغارف تاع الزيت وخليتها قد ما دابت وقلاصيتها كما شفتوا. هنا درت عليها ماكري وهداك الكناج مونتي بعد ما حكم روحه طلعته. انا كنت بغيته يكون اسود شويه، مي جانيش لا كولور تاعه بيج معليش. نتوما اللي تبغيها اللون تاعها يكون اسود استعملي غير شوكولاته سوداء ما ديريش بالحليب. وطلعتها غير واحد شويه ودرتها في الوسط كما راكم تشوفوا. انا زدت عليها هذاك عيد سعيد والورد اختياري. التزيين ديما يبقى اختياري، كل وحده اش تبغي تزين وشطح لها فكره في راسها. وهذا هو الشكل تاعها النهائي كما راكم تشوفوا. دي اول مره تشوف قناتي ما تنساش تشترك فيها فضلا وليس امر، تدعمني فيها باش قناتي تطلع شويه.